السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومدعمي ومشجعي قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، قناة فتحي حسن تيرف وفتحي حسن. ليلة سعيدة جميع الأخوات والإخوان داخل وخارج أرض الوطن. تحية للمغاربة من طنجة للقويرة ومن المحيط الأطلسي الحدود الشرقية. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. Comme je passe le remerciement et le bonjour à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. تحية كذلك الأخوات والإخوان اللي ضافوا جداد للقناة، كنرحبوا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، القناة اللي كنشطو كنضحكو كنفوجو فيها، القناة اللي كنتواصلوا فيها وكنصلوا فيها الرحم مع بعضنا، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا وكنخويو على بعضنا، القناة اللي كنستافدوا فيها معنويا وماديا. كنتمنى اللي شاف الفيديو ديالنا يدير اللايك، يضغط على زر الاعجاب، شجعوا القناة ديالكم الخوت ودعموها، دعمكم يهمنا. لي لايك والبارطاج، شاركوا رابط القناة مع أصدقائكم وإخوانكم وزملائكم حتى تعرف القناة أكثر وأكثر مما هي معروفة. كل ما دعمتوا القناة خواتاتي، كل ما تقلتوا الكاهل ديالها بالجميل ديالكم اللي كيخصها تردوا بأي طريقة. دونك خواتاتي لي جيم الله يجازيكم بخير، لي جيم والبارطاج. كي داز نهاركم اليوم؟ كي كانت الامور شويه؟ قلنا لكم لا كورس خواتاتي طري ديفيسيل افيك 3 زيطوال، وقلنا لكم لانديس 8 ونص. لويت كان عندنا غانيون، راه عطيناه لكم في الراس في لا سيليكسيون. كانت لا سيليكسيون فيها الان والويت ولو سات كان في لي سوربريز. لو 12 اي ديكلاري نون بارطون، راه خليت لكم ميساج مع لو فيديو، قلت لكم راه التيران تبدل ما بقاش كيف ما كان، وعطيتكم حتى لانديس بينيترومتريك ديالو جديد. وداكشي اللي كنت قلت لكم البارح في الفيديو، قلت لكم راه الا بقى لو تيران على حساب داكشي باش خدمنا، راه الامور غادي تكون مزيانه. تبدل التيران راه الغالب الله، وقلت لكم حضيو لا ميطيو، وفعلا التيران تبدل وكانت المفاجأة. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي شويه، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي شويه. غادي ندوزو دابا ان شاء الله الكانتي ديال غدا ان شاء الله وبحوله، ديال لو 27 2021 اللي غادي يكون ان شاء الله في كومبين ريونيون 1 كورس 1. سي دو بلا 1800 متر، 1800 متر غازون. لو سول غادي يكون بون سوبل، لانديس بينيترومتريك غادي يكون 3.4، يعني التيران غيكون مزيان عادي ما مغيش شي وما خفيفش بزاف، لان ماشي بون ولا بون ليجي ولا ليجي، يعني راه التيران شي شويه ديال الغيس ماشي بزاف، يعني 3.4 راه تقريبا عاديه.
لاكورد غادا تكون اغوش 16 بارطون 16 بارطون. ديبار ميدي 50، يعني الوحدة قبل القسمين بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل به بماليه، اللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يحفظنا ويحفظكم من هذا الوباء اللي كيف ما كنشوفوا بان الاعداد ديال الاصابات يعني وصلت لواحد الارقام اللي هي كنا كنتمناو ما نوصلوش ليها، يعني ارقام اللي هي صعيبه شي شويه. وكذلك الارقام ديال الوفيات اللي ارتفعت، اللي كنتمنى الله سبحانه وتعالى ينزل عليهم الرحمه والمغفره ويلهم ذويهم الصبر والسلوان. خوتي خواتاتي، الله يجزيكم بخير. نداء، هذا نداء كاع اللي كيشوفوا الفيديو ديالنا، وناشدكم الله الكميمات ديالكم والتباعد والنظافة الخو، التعقيم والتباعد، التباعد ثم التباعد والكمامة ديالنا. بنادم حتى لا ما خافش على راسو يخاف على خوتو، على والديه، على وليداتو نيت. الوقت راه خايبه، وهاد المرض راكم شفتوا شنو داير. ولهذا الله يجازيكم بخير. حميو راسكم حميو لونتوراج ديالكم، حميو لونتوراج ديالكم، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا من هذا المكروه هذا، ويحفظ جميع المسلمين. غادي نرجعوا نكملوا ونمشيو للملاحظة الأولى ديالنا. الملاحظة الأولى اللي كتقول بأن لاكورس غادا تكون ديابوليك. انديس دو ديفيكولتي 9. الملاحظة الأولى كتقول بأن الكورسة غتكون حمقى. مؤشر الحماقة 9. الحيطة حذر الذكاء ونمينيميزيو. اتونسيون. غادي ندوزو ان شاء الله لابواط نوار ديال لاشين. وقبل ما ندوزو نعطيكم المعلومات. ان شاء الله وبحوله غدا باذن الله، الى تحتنا الفرصه وكانت الامور زوينه، ممكن اننا نتواصلوا معكم ان شاء الله عبر اللايف في الوقت المعروف عندكم كالعاده. دونك الله يلاقينا ان شاء الله في هذيك الوقيته ونكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك غدا ان شاء الله غنحاولوا ما امكن اننا نتواصلوا معكم في لايف. توحشناكم، توحشنا التواصل معكم، توحشنا لي كومونتير ديالكم والضحك معكم. اذا ان باقيه كما كنقولوا في العمر بقيه، نتواصلوا معكم في اللايف غدا ان شاء الله وبحوله. غادي نمشيو لابواط نوار ديال لاشين. Les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet du 27/7/21 à Compiègne est comme suit. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 27/7/21 في كومبين est comme suit. 11 7 13 et 3. أعيد الأرقام الأربعة للعلبة السوداء: 11 7 13 3.
La dernière minute ديال لاشين لو نيميرو 12 رقم 12. Le cheval accompagnant ou accompagné le numéro 13 رقم 13. Les supplémentaires 11 et 5. Les supplémentaires 11 et 5. 11 5. غادي نمشيو ان شاء الله لا سيليكسيون ديال لاشين. قبل ما نمشيو لا سيليكسيون غادي نمشيو لا بواط انوار. عفوا غنمشيو لا ميثود دي جور. La méthode du jour nous a donné deux numéros. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit un, soit deux, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. La méthode du jour عطاتنا جوج ديال الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée. 4 4 et 2. Donc 4 جوج يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée. 4 جوج يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée. 4 et 2. Soit un, soit deux, soit aucun à l'arrivée. غادي نمشيو ان شاء الله لا سيليكسيون ديال لاشين. قبل ما ندوزو لا سيليكسيون غنعاود نذكركم خوتي خواتاتي لي جيم الله يجازيكم بخير. لي جيم الدعم ديالكم كيهمنا وكنشكروا كاع الناس اللي كتدعم القناه وكتشجعها. كنقول لكم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم للقناه وعلى الحب ديالكم لينا والقناه، رغم ان الشكر قليل في حقكم صراحه، ولهذا ما تبخلوش علينا، شجعوا القناه ودعموها بلي جيم وبالبارطاج ديال الرابط ديالها مع الزملاء والاصدقاء ديالكم. بالنسبه للابونمون اللي انتريسي مرحبا. التليفون هو مكتوب في الفيديو ولكن ما فيها باس نعاودو نذكركم به. 06 69 65 53 12 0 69 65 53 12. Donc la sélection de la chaîne de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le même quintet du 27/7/21 est comme suit. الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 27/7/21 كالآتي: 12 13 3 5 11 7 1 9. أعيد: 12 13 3 5 11 7 1 et 9. 12 13 3 5
11 7 1 9. بالنسبة لي شوفو سيربريز on a le 2 et le 16. Les chevaux surprise 2 et 16. الأرقام المفاجأة جوج 16. لو بتي نيميرو اللي كيكون تحت منهم اللي كيعرفوه المتتبعين والمشاهدين بارفوا كيدير دي سوربريز هو لو نيميرو 14. لو بتي نيميرو سي لو نيميرو 14 رقم 14. غادي ننتقلوا ان شاء الله للملاحظة الأخيرة. الملاحظة الأخيرة كتقول بأنه هناك احتمال كبير باش يكون ان سويفي الاريفي. دونك اذا خدات الكورسة الطريق ديالها صحيح راه غيكون احتمال كبير باش يكون ان سويفي الاريفي du haut, du milieu ou du bas du tableau. الله أعلم. من الفوق من الوسط من التحت الله أعلم. من جوج الأرقام وثلاثة الله أعلم. من 1 و4 الله أعلم. من جوج فارقهم 1 الله أعلم. المهم قلبوا على لو سويفي راه إلا خدات الكورسة الاتجاه الصحيح ديالها راه غادي يكون سويفي الاريفي. دونك خوتي خواتاتي الى هنا نكون قد انتهينا من المراحل ديالنا ديال الكانتي ديال غدا. من نبدا كيف ما العاده الملاحظه الاولى ولا بواط ولا ديرنيير مينوتو ما يتبعوها لا سيليكسيون الملاحظه الاخيره. نتمنوا ان هادشي اللي درنا يفيدكم ان شاء الله. ما تنسوش دعوتكم اخوكم فتحي حسن كالعاده. والله يسر لكم الامور الله يجيب التيسير الله يجيبها سمينه. غير اللي كنطلب منكم الدعم من لاشين الخوت لي جيم اللي دخل يدير لايك الخوت ما تبخلوش على لاشين. وما تنساوش شنو قلت لكم البارحه على 10 قلت لكم راه ما فيدوش لا غنلعبوه على وجه باسكي. عطيناكم ان سينيال بور لو 10 البارح نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا منه. يلا خوتي لي جيم الله يحفظكم. لي جيم الدعم ديالكم كيهمنا. وغدي ان شاء الله هو بحوله كما قلت لكم غادي نتلاقاو في شي لايف نتواصلوا فيه مع بعضنا. توحشناكم الله يسر لكم الامور الله يجيبها سمينه كما كيقول لكم فتح